بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ محاضرة السادسة من محاضرات مبادئ في الفن والعمارة للمرحلة الأولى قسم هندسة العمارة. اليوم نتناول الأورجنايزيشن. أفضل ما قال تشارلز مور عن الأورجنايزيشن مقالته في 1974 The Places of Houses. قال a good house is a signal thing as well as a collection of money, and to make it requires a conceptual leap from the individual components to a vision of the whole. The choices represented ways of assembling the parties. فإذا يقول أنه أفضل ما نتحدث عن البيت الجيد هو اللي يحوي جميع الأشياء، في حين أنه يعبر عن شغلة واحدة هي شغلة السكن والهدوء، ويعبر الجميع عن البارتس الأجزاء. The basic parts of a house can be put together to make more than just basic parts. They can also make space, pattern, and outside demons. They dramatize the most elementary act, while architecture has to perform to make 1 plus 1 equal more than 2. To make 1 plus 1 equal more than 2, you must, in doing any one thing you think important, making rooms, putting them together, or fitting them to the land, do something else that you think important as well. Make spaces to live, establish a meaningful pattern inside, or calm other realms outside. إذا يقول إنه أنت مو بس تصنع الهاوس، وإنما يعني مو بس نصنع غرف ونصنع باترن عليها، وإنما إحنا نصنع الفضاءات حتى نعيش، حتى نحس بمعنى الأنماط اللي بالداخل. أوكي، فهذا من الأشياء اللي قال عنها تشارلز مور about house. نجي على موضوع الأورجنايزيشن. الأورجنايزيشن of form and space. احنا بالفصل الماضي تحدثنا عن الفورم وشون العلاقات وشون التداخلات. زين، بهذا الفصل راح نتحدث عن التنظيم، تنظيم الفضاء وتنظيم السبيس، يعني ككتلة العفو كفضاء. زين، شوف spatial relationship، يعني العلاقات spatial المكانية. احنا اذا جمعنا 2 فضاءات two spaces might be related to each other in several fundamental ways. فاذا عندنا 4 محاولات حتى نربط بين، او 4 انواع حتى نربط بين فضائين. أول نوعية هي space within a space، يعني فضاء داخل فضاء. A space may be contained within the volume of a larger space، يعني هذا الفضاء الصغير أو الكتلة ممكن نحتويها بفضاء كبير، فإذا نسميها space within a space. النوع الثاني interlocking spaces. The field of a space may overlap the volume of another space. يعني overlap يعني overlap يعني فضاء على فضاء آخر، يخلق من عندنا interlocking space. النوعية الثانية adjacent space، يعني المتجاورة. Two spaces may put each other or share a common border. common يعني عامة، يعني حافات عامة للفضائين. النوعية الأخيرة spaces linked by a common space، يعني هي spaces 2
تربط بواسطة فضاء آخر. Two spaces may rely on intermediary spaces for their relationship. فإذا هاي الأربع أنواع ممكن نتحدث عنها كأمثلة. أول شيء هسه space within a space. نلاحظ هنا هذا الكيوب المربع أنه احتضن هذا الفضاء الكبير a large space، احتضنه وبالبعد الثالث هذا بالبعد 2D يعني من فوق توب فيو، انه نشوف هذا الفضاء محتضن فضاء اخر، والعكس صحيح. اذا الفضاء اسود وهو ابيض مثل بال3D هنا فراح يكون هيك شكله. In this type of spatial relationship, the larger involving space surface as a three-dimensional field for the smaller space contained within it. فإذا هذا يعني بالإمكان أنه أني أتلاعب بالدايمنشن مالته من صغير إلى كبير، حتى ممكن أنه نحتوي جميع الفضاء على فد سبيس كلش صغير. زين، إحنا إذا حركنا لهذا الفضاء ما خليناه كمربع، حركناه بزاوية بالدايجونال مثل الحالة، راح نشوف الأورينتيشن راح يأثر هواية بالباوندريز النهائية. وكذلك إذا سوينا الفضاء دائري راح يختلف أيضا، دائرة داخل مربع فراح يكون ديفر، راح يختلف عن الحالة السابقة اللي فريناها بزاوية. space within a space عندنا هنا مور هاوس بكاليفورنيا بال1961. شوف هذا الفضاء العام الكامل للهاوس، وهاي الفضاءات الداخلية، وشوف الأعمدة أيضا بها. فإذا هذا space within space مثال عنها. أو هنا نشوف هذا الفضاء وداخلها الأثاث البيت في داخلها، فهذا space within space. glass house فيليب جونسون بال1949. هسه interlocking النوع الثاني اللي هو an interlocking spatial relationship results from the overlapping of two spatial fields and emergence of a zone of shared space. يعني راح ينتجلنا فضاء مشترك للاثنين، أقدر استخدم لهذا الفضاء وأقدر استخدم لهذا الفضاء. من الحالات الانترلوكينج إذا بدلنا شكل الفضاء من مربع إلى دائرة راح يصير الفضاء الانترلوكينج أقرب إلى الدائري. وهنا إذا داخلناها interlocking pattern can merge into with one of the spaces and become an integral part of its volume، يعني يعتبر جزء من الفضاء مالته. هنا مو بس سويت له overlapping، وإنما أصبح جزء من الفضاء مالته. فهاي الوضعيات طلاب أريدكم تحفظوها، لأن هي الطريق الأول لإنشاء الكومبوزيشن فيما بعد. The interlocking pattern can develop its own integrately as a space that serves to link the two original spaces. يعني هي احنا نحتفظ كل فضاء باستقلاليته، ويصير فضاء ثالث هو ناتج عن الانترلوكينج. فإذا باعوا هنا هسه هذا مربعين overlapping، بعدين سوينا الكل واحد استقلالية، واحد صار جزء ثاني إله، والنوعية الثانية أنه صار فضاء مستقل عن الفضائين الأولين. فإذا هاي وين نلقيها؟ عندنا هواية بالعمارة القديمة الغوثيك، راح نلاحظ اكو هواية فضاءات interlocking within a part of space larger space. شوفوا هنا، يعني هنا هذا المربعات الصغار بالأركان والمربعات الكبار وحدة متعاكسة ويا الأخرى، فانتجت لنا فضاء interlocking. زين، هنا هسه هذا سان بيتر، هاي بسان بيتر بروما، هذا بجيرماني في ألمانيا، هذا فيلا الكارد ديتش بتونسيا مال لي كوبورزير.
هم داخل بعض الفضاءات مع بعضها الأخرى جعلها interlocking. أوكي، فإذا هاي أمثلة واقعية. هسه نشوف adjacent space المتجاورة بفضاء عام. زين، فهذا معناته كل فضاء هو على طول محوره الإليفيشن هو مشترك بهذا الجدار، يعني ممكن هذا الجدار هو واحد للاثنين. the separating plan may إيش راح يسوي لنا القاطع اللي بوسطهم؟ ربما أنه يداخلهم نجعل بها فتحة limit visual and physical access، راح تحدد الليمت تحديد الفيجوال يعني المرئي and physical access between two adjacent space. زين، راح تحدد لنا، ربما هيك يصير بهاي الحالة دائرة ويا مربع بس راح يحدد لنا الفضاء الدخول مالته. هاي نستعملها الادجacent place بالمعارض مثلا appear as plane a signal volume of space، يعني هنا عندنا معرض كامل ونقدر نلتف داير مدار هذا البارتيشن. أو احتمال أن نحط أعمدة be defined with a row of columns that allow high degree of visual and spatial between the two spaces، يعني أنا أقدر أحط أعمدة وراح مرئيا هي مقسمة الفضاء إلى قسمين آخرين. أو أنه أجعل بس فقط level بيناتهم، فرق level بيناتهم، أيضا يعتبر قاطع بس يعني مرئيا فقط. من الأمثلة الحية عليها هنا بافيلان ديزاين بال17 سنتري. شوف هنا فضاء داخل فضاء، يعني أقدر أفوت من فضاء إلى فضاء آخر بواسطة الفضاء المشترك بيناتهم. أو من أخلي upper level و lower level، هنا أكو البيت هذا عندنا بس ليفلات مبني على الليفلات، فراح تكون 3 spaces the living fireplace and dining areas are defined by change in floor level، بتغيير الفلور level سوينا الادجacent space. هسه spaces linked by a common space، يعني مربوطة بفضاء عام. هاي 2 spaces that separated by distance can be linked or related to each other by a third intermediate يسموه intermediate space. The visual and spatial relationship between the two spaces depends on the nature of the third space، يعتمد على طبيعة هذا الفضاء الرابط لهم. زين، واحتمال احنا نخلي بنفس الحجم، يعني هنا 3 مربعات نفس الحجم. The two spaces as well as intermediate space can be equivalent in size and shape، يعني متشابهة في الحجم والشكل، أو ربما أصغر أو أكبر باتجاه محور ما. فإذا هاي كلها هاي الحالات هاي معناتها space linked by a common space. وهاي مشهورة بالفضاءات العامة. هنا بلازا في إيطاليا، أيضا أنا حتى أوصل للفضاءات الخلفية لازم أمر بهذا الفضاء الوسطي، وأكو intermediate space اللي يربط بين اثنين. هنا المستطيل ونص الدائرة والمربع مربوطة بهذا الممر اللي هو one half house project بال66 مع جوهان جيكداك. فأيضا سوى مشروعه بواسطة ربط 3 أو 4 فضاءات بواسطة فضاء عام. هنا نجي للسبيشال اورجانيزيشن، التنظيمات المكانية. هنا شلون جايبين 9 مربعات composition of 9 square. زين، هذا خلوها لطلاب معينين وبدأوا يدرسون شلون ممكن يقاربوها ويباعدوها حسب ال4 أنواع اللي أخذناها. فالطالب الأول مثلا جاب 9 مربعات، هنا باعدها وهنا قاربها وهنا خلاها واحد، هاي النوعية الأولى. أو ربط كل 3 مربعات مع بعض، هذا الطالب الثاني. أو سواها خطية هنا وهنا سواها أيضا خطية. زين، هاي الباهاوس ستدي، دراسة في الباهاوس على بعض الطلاب. الطالب الآخر سوى الادجacent شو اسمه سبيس،
هنا لا ربط بالإيدج بالحافات، يعني كل هذا وسواها تراتبية. فإذا إحنا ممكن نخلق هواية composition بناء على هذه التعبيرات. أوكي، فنجي على السبيشال أورجنايزيشن الرئيسية اللي راح نتطرق لها بالكومبوزيشن. أول وأهم شيء هو centralized organization. A central dominant space about which a number of secondary space are grouped. يعني هو فضاء مركزي واحد راح يجمع فضاءات أخرى ثانوية، فنسميه centralized organization. في حين linear organization a linear sequences of repetitive spaces، يعني فضاءات متكررة متتابعة على خط واحد. الراديال organization هو a central space يبدي بفضاء اسمه فضاء مركزي، بعدين from linear organization of space extend in a radial manner، في يعني بخطوط عمودية بشكل شعاعي ينطلق من مركز. Cluster organization spaces grouped by proximity of sharing of common visual Thailand relationship، يعني بواسطة فضاء عام ترتبط هاي الفضاءات الأخرى. والنوع الأخير هو الجريد organization spaces organized with a field of structure a grid of other three-dimensional framework. إذا وصلنا لنهاية محاضرتنا اليوم. أتمنى من كل طالب يهيئ لي مثال لبناية على هاي التنظيمات، على الجريد وعلى الكلاستر وعلى الراديال وعلى اللينير وعلى السنترلايز. أشكركم ونلتقي بالمحاضرة القادمة.